بنيتي كنشطب. ايوا خليني انا نشطب اخواتي. لا بنيتي لا بنيتي من البارح وانتي ناعسه وانتي واقفه. لا ما عليش اخواتي ما عليش. لا بنيتي لا. ايوا عليك اخواتي وين؟ لا بنيتي انتي زينه وبيضه وبوليدي يلاه عاشقك. لا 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 اخواتي يا ويلي بحال الوالده ديالي ماشي بنتي. عارفه بنيتي عارفه بنيتي ولكن بنيتي راه ماشي بنيتك حيت انا عدوزتك. ندير عليك السيطرة. لا يا الوالدة انتي راه شوما الوالدة ديالي ماشي بنيتي. لا امك غتبغي عليك السيطرة. لا يا نسي يا بنيتي وارتاحي. لا الا تهليتي عافي راجلك وفي وليداتك هذاك هو الربح بنيتي. لا يا الوالدة ديالي بحال الوالدة ديالي وكثار ماشي عبوستي انتي. يا خالتي يا ري خالتي اه خليني بنيتي اه خالتي يا ري انا راضية عليك بنيتي. امين خالتي يا شوف بنيتي راه ما عمرك ما توصلك مني العذراء. ماشي انا حيت زعما ولدت وزوجتك لولدي هاو تنوض يا بنيتي نوض ندير فيك جمل عطشان وجبد جيعان ونحس راه بحال الوالده ديالي. لا بنيتي شوف بنيتي راه كلشي فايت بنيتي راها خاصك تهلاي في ولادك وتهلاي في راجلك وتهلاي في راسك. انا ما ضربي لي حسبه انا راني طيبتو ناكلو معاكم بنيتي. ما رضي عليك يا بنيتي زيدي خالتي مشاو الواد وبنيتي بغيت عا نغطس رجيلاتي. واخا يا خالتي واخا زيدي زيدي واد زوين الواد خالتي خالتي يا خالتي واخا لا تصحى. ايوا خالتي حنا غنشركو نولدو الولاد ونشركو حتى حنايا. اه بنيتي انا راضيه عليك والله. عيشي حياتك معايا نعسي حدا راجلك نعسي حدا راجلك يا بنيتي. ربي يخليك اخالتي ربي يخليك تهلاي في راسك ودوكشي ولبسي وخرجي راه داي مع الموت. عدي علاش غلك حك بنيتي. ايوا خالتي شادير المبادئ راه شوف راه كي بنتك كي بنت الناس. ايوا خالتي كي بنتك كي بنت الناس راه بحال بنتك بحال بنت الناس. ديري سميتو ديري اي جاي جاي بلاتي خالتي كنخوفك راه درتيها راه ما دايم والو دايم مع وجه الله. هاتي هاو هاو فين غادي؟ هاي يا ترجع هاو حمادي هاين هاويل هو مالو دايز بنتم ما نعرفوها حمادي وهاي اجي دير المكرفطام يا ترجع يا ترجع لك الروح هاويل غدايدي واه حمادي هاو هاو مشاو البقر مشاو البقر اخالتي مشاو البقر واش هذا مالو ما تيسمعشو سمعيناش اخالتي واش غنقول لك لا اله الا الله خالتي راه عندك باش ندخلوا البقر اه بنيتي هاد السارح بنيتي راه شهمني ملي كان عمك الحاج حي الله يرحمه مسكين ملي كان حي راه كان تيقول للراجل اه تخلي الكوري تخلي البقر الكوري اه راه كان تيقول راجلك ها وليدي ها كان تيقول راجلك تقول لي ها وليدي راه كرسي ديالك راه كرسي ديالك اوليدي والله يا خالتي يا خالتي اش هذا الشيء والله ما كنت نصحاب غديري ليا هكا بنيتي وبنتك بنتي درتي ليا بحال كاين عند امي امتي شوف بنيتي ايه. انا كون عندي بنيه غنبغي شي واحد يتكرفص عليها لا غنبغي شي واحد يخسر ليها لا ايوا تاتي راه امي امتك وكاك باغا احنا كاملين لحم ودم ايوا تخليني نعسى تعداد كاسر راه بالخير امين انا بنيتي راه ما تلقي مني حاجه درتي هزينه شغلك هذاك درتيها خايبه شغلك هذاك حيت انا مرا بحالي بحالك الله يا خالتي ما غنحكمك ما تحكميني ما كنتش نصحاب غديري لي يا خالتي هكا والله العظيم مرحبا بك بنيتي عندي في داري مع ولدي الله يرضي عليك الله يرضي عليك الله يحمر وجهك امين خالتي امين شوف بنيتي رات انا حاسه بالكبده انا عندي عوليد واحد وقلت اجي نجوجو ولكن انا ما عمرني قلت نجوجو غنغير منه ولا نشوفو جاب كسيوة لمرتو ونقول لي كسيتي مرتك وخليتيني ابدا ابنيتي ابدا لان الا تكافى معاك تي وليداتو وشفت وليدي انا ضاحك ولاعب هذاك
داكشي اللي كاين. هذا هو رباحي. ايوا داكشي اللي كاين. أمانة دوزتها حتى أنا مع راجلي. ايوا دوزتها ولبستها. الله يخليك لينا يا الحاجة. دوزتها ما نكذبش عليك أبنيتي. والله ماشي أنا دوزتها ونجي ندوز على بنات الناس. يا خالتي اولا انا دوكزو عيقا ندوكز على بنات الناس. يا خالتي ايوا راه عيب راه بحال بحال. الله يا خالتي ونتمنى كاع العديزات يكونوا امهات وتا العرايسات وكاع العرايسات يكونوا بنات بنات بارك الله. هادشي اللي بغينا هذا الشيء اللي كاين ونتمنوا الدنيا تمشي مسقمه بنيتي. يا خالتي الحاجه حيت راه ما دايم والو دايم الله سبحانه وتعالى. هذاك الشيء اللي كاين بنيتي. ايوا واش نديرو هذا الشيء اللي عطى الله. هذاك الشيء اللي عطى الله نصبرو صبرو. ايوا بنيتي اش غنقول لك. ايوا نمشيو نعمرو واحد الحاغي الاتاي. ويوا درت شي مليويه خالتي. الله يرضي عليك تنعرف هذاك الشيء اللي تنعرف خالتي. شوف بنيتي ما تكلفيش على روحك. اللي قديتي عليها ديريها اللي ما قديتيش عليها قولي لراجلك يجيبها لك مصيبه من السوق. ايوا انا بغيت نعاونو خالتي ماشي غادي نجيب كلشي من الزنقه. علاش دايرين هاد اللي ايه يا بنيتي الله يرضي عليك. ايوا الزمان ولكن ما تكلفش على روحك. ايوا خالتي ماشي غنعسو تنعس بزاف لا راه بنيتي نشوف شي حاجه دارها لك يا بنيتي. غنجي عندك خالتي ونقول لها واش ندير ليه. نجي عندك خالتي ونقول ليه راه سمعو غوات عليك اجي خالتي خطر ليك اجي خالتي. ابنيتي مع ثمانة الطريق هكا دايره. وييه خالتي ويني الواد علام زينه وخالتي. اه بنيتي الواد زين زين بنيتي اش غنعاود لك. اش غنعاود لك ابنيتي الواد زين كلشي زين الحمد لله. الحمد لله امين تكوني انت الصحه ديالك الحمد لله. الحمد لله بنيتي انا نحمد الله ونشكرو. انا ملي شفت وليدي كبير ولا راجل وتزوج ودار وليد هذاك هو الرباح ديالي. ايوا يا خالتي لا تالي نبغي نبقاو هكا تالي نبغي يبقى هاد الشيء. هو الواحد خاصو ينقص من راسو بصح راه كي بنتك كي بنت الناس. ايوا خالتي ايوا والله عمر ربي يهدي بنادم. امين امين خالتي الله يهدي بنادم على نفسه. امين خالتي امين خالتي وشوف ها العام نقول لك واحد الحاجه. اه قولي يا خالتي. عادي واحد رزيق هيا خالتي ما عدي اللي ورثني غير وليدي هو بنيتي غنعطيه لك انت. نعطيه لوليدك. لا غنمشي انا وياك بنيتي للمدينه وغنشري لك بنيتي دبليج ديال الذهب وديري في يدك. انت هي بنتي عدي ولد وبنت راه ولادكم ماشي راه ولادي ولادك. ايوا اش فرقك ما بينك وبين ولدي هذاك الشيء اللي كاين. ايوا ايوا واخا دابا نقولها ل مول الدار. ايوا قولي لي باش يقول لي راه قالت لك امك. نقول هاني نقول لها قالت راه بغيت نمشي للمدينه. نمشي للمدينه وراه بغات تشري لي دبيليج. هي كان تشري لك ابنيتي داك الرزيق اللي عدي غنشري بك دبيليج. الله يعطيك الخير اخالتي الله يعطيك الخير عندك يا بنت الناس. خير عندك ابنيتي. ايوا هادشي اللي كاين. الله يحفظ لك اميتك. امين. قولي يا بنيتي نعم ودي عندك اميتك تريح معانا عا واحد السوانينا. لا ويا خالتي دابا نقولها ليها وانا جالسه عا بوحدي يا بنيتي تجي ومرحبو بها. مرحبا بك وبنيتي راه راه تشوفي تبارك الله الكوري عامر حواله الحولي المخير نتكي ولادك هي نسيبه. اي ويا خالتي واخا راه نسيبتي هادي نسيبتنا ونسيبتك راه حنا ولينا خواتات ولينا دم ولحم. قال لك اللي تيتزوجوا تيوليو تويتورتو هذاك الشيء. ايوا صافي ويلي لا ما لا نسيبتي ما نكبرش بها. كبري بها الحاجه حاولي المخيره بنيتي الا ما ندبحوش. راني انا ماشي امك الحاجه. اه تبارك الله عليك. خالتي هاك اتاي درت لك اتاي. الله يرضي عليك بنيتي الله يرضي عليك. اتاي من ما يجي والدار وكويس ابنيتي هذا الله يرضي عليك. امينه خالتي الله يخليك. الله يرضي عليك الله يخليك ديما حلوقه. امينه خالتي وكويس شحرتي ومع منعنع الله يعطيك الصحه. الله تشربي ان شاء الله الصحه وطول الله يشربوا لك ابنيتي في الجنه. امينه خالتي امين. يا ابنيتي يا ابنيتي ما كاين ما يدار ولينا هنايا في العروبيه. شنو نقول لك العروبيه زينه زينه خالتي والهواء ديالها زينه. ايوا راه اللي ينكر اصلو ربي يحاسبو. هذاك الشيء اللي كاين اخالتي. لا لا ما نكرو كاع بلادنا
عاد المنيظر هذا ديال الواد دايز من حدا دارنا زوين خالتي على مزيناته راه هو كافي بنيتي عقب اللي علينا لا لا انت راك زايده في المدينه لا لا بحال المدينه بحال العروبيه وكابره في المدينه بخالتي واحد الواد على مزيناته الماء والخيرات الله سبحانه وتعالى بنيتي العام خالتي عارفك بنت الفشوش وعارفك كابره في المدينه وبنيتي هادشي اللي عطانا حنايا عندنا هنايا الكتيبه بنيتي ها الكتيبه خالتي عندنا الكتيبه بنيتي كيقولها ليا تيقول لي عندنا الخيرات الله سبحانه وتعالى هذاك الشيء علاش بنيتي ما بغيتش نخلي هادشي ونمشي للمدينه لا المدينه فيها والمدينه بنيتي عواصل الحيوط نبقاو عواصل الحيوط وسادين علينا البينا والتلفازه التلفازه واه بنيتي مشيت هاتي مشيت عند اختي جلست عندها واحد الشهر والله بنيتي ما عمر ركابي دروني تدروني دروك خالتي ركابي وما الوقفه وتجلسي فوق السداري حنا ولفنا بنيتي نوضو في الصباح ونشوفوا الهواء زينه يا خالتي ونشوفوا البقيرات ونشموا ريحه البيتور والبقر تبارك الله حليبه زوينه والبينه بنيتي راه حلبت حقها حلبت الصباح البقيره اه خليتها تروب وغناخذها لبنتي ونعطيك اللبن اه اللبن خالتي راه باغي ندير لك بنيتي الزبده البلديه وكولي كولي بس صحي قولي بس ترفدي الصحه ايوا ايوا نخليك اخويا واش غنقول لكم وليداتي وهذه هي امكم البداويه وتنتمنى وما تفوتونيش وطرقوني وديروا لي الصبيع هكا ديروا لي بنياتي هك وما تخلوش عليا وكتبوا لي يا بنيتي كومونتير واش هادشي زين وكتبوا لي واش تكتبوا بنيتي بستيلو وتكتبوا خالتي بالتليفون بنيتي هو كيكتبوا ايها خالتي في التليفون خالتي وكتبوا لي يا بنيتي كتبوا ايوا وبنياتي ايوا وشجعوني شجعوا منكم خالتي البداويه خالتي البداويه في ايطاليا هكاك شجعوا البداويه في ايطاليا الله يطول عمركم يا بنياتي وليداتي ودوزوا بخير.